السلام عليكم ورحمة الله. عندي واحد الفكرة إلا عجباتكم، غنبداو نديرو دي لايف كل نهار درس. وعلاش غنديرو؟ غنبداو من البداية البروغرام باش نهنيو راسنا، فهمتي، وباش ما نضيعو حتى شي واحد. دونك نبداو ستوك، نديرو لايف ديال لامورتيسمون، لايف واحد اخر ديال البروفيزيون، لايف واحد اخر ديال شارجي برودوي، من وراه لاناليز دو بيلون، لاناليز ديكسبلوطاسيون، من وراه الماتش فين، من وراه لا كونطابيليتي اناليتيك. بحال ما هكا غنكونو كملنا البروغرام كامل دو ا ا زد. اش بان لكم هاد القضيه هادي؟ باش ما نزقلو حتى شي حاجه وحتى شي واحد، وباش حتى شي واحد ما يبقاش على خاطرو ولا يكعى ولا شي حاجه. غنبداو من الاول حتى الاخر. اليوم نديرو ستوك، اللايف اللي جاي نديرو لامورتيسمون، اللي موراه نديرو لي بروفيزيون، اللي موراه شارجي برودوي، اللي موراه اناليز دو بيلون، من وراه اناليز ديكسبلوطاسيون، غنديرو الماتش فين اللي فيه لي زانويتي ولي زومبران ان دي في، ومن وراه لا كونطابيليتي اناليتيك، وغنكونو فاريناها في هاد لي لايف. يعني البروغرام كامل كاين هنا. دونك اش بان لكم في هاد القضيه؟ 10 يقولوا نبداو 10. دونك عندنا بادر قال لك بون ايدي، واحد، زيد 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 زيد، جاوب 10 الاولين غنبدا. راه ما بقى والو. بغيتي تقول مكافي ولا ما عرفتش مكافي دريه ولا دري. المهم باقي الحال، ما تخافيش، باقي الحال. راه ما تنسايش بان اللايف راه كنديرو مره في يومين، مره في 3 ايام، يعني في السيمانه غنضرب 3 الدروس. غادي نحسبوا الدروس كاملين: الستوك، لامورتيسمون، البروفيزيون، ريسك، شارجي برودوي، هما 4 دروس. اناليز دو بيلون، اناليز ديكسبلوطاسيون، 6 دروس. الماتش فين والكونطابيليتي اناليتيك 8 دروس. يعني مثلا الا درنا حنا غير 2 لايفات في السيمانه، في 4 السيمانات رانينا بروغرام كامل. في 4 السيمانات الا بقيتو متبعين معايا، في 4 السيمانات غنساليو البروغرام كامل. يعني راه باقي لكم الحاله، كونوا هانيين. شي انسان صديق قضيه بان الامتحان غدوزو نهار 4. اليوم شحال لقاو اليوم؟ شحال لقى؟ 281 لقاوها اليوم. يعني انسى 20 افريل ما تخرج. انسى، قلت لكم هادشي شحال اللي قلت لكم في لي فيديو اللي كنت لحتهم، وغادا وكتاكد في 20 افريل راك ما غاديش تخرج، والامتحانات راه غاديين يتاجلوا، وباقي عليك الحال وبشويه عليك، وما تبرجش راسك وما تستريسيش راسك، باقي لك الوقت فين تخدم. دونك بغيت ندوي لكم على واحد القضيه مهمه. سي كو بديت كان عاش كيفاش نقولها، كان فيلمي لا فيديو ديال تخدم قل وتربح كثر. بديت كان فيلمي فيه. يعني غالبا اليوم شنو؟ اليوم الخميس واقيلا، ياك؟ ولا اليوم الجمعه. دونك غالبا الحد يكون ان شاء الله، الحد يكون ان شاء الله. كيف ما نبداو حنا من الحد نديرو فيديو ديال الموتيفاسيون ديال الخدمه، كيفاش دير، كيفاش تفعل، كيفاش هذا. حيت اخر مره جو بونس الحد اللي فات اللي لحت فيه داك لا فيديو الاخر ديال كيفاش دير البلانينغ. دونك دابا هاد الحد هذا نلوحو عاوتاني فيديو نقي زويون ديال كيفاش تخدم اللعيبات، الستونات، السجيلات، لي فيش، اللعيبات، المهم سكافاندري وداكشي كامل. دونك كيف ما قلنا نبداو اليوم. استاذ امتى غدير لينا كونط اناليتيك؟ خويا خالد، عرفتي سولتيني شي 100,000 مره هاد لا كيسيون. كنقول لك انت راه نسالي الدروس ديال جي او، غندخل في جي سي. راه قديما زعما ما فهمتش انا شحال مره سولتيني هاد القضيه خالد. دونك نبداو في الستوك. شنو هو ستوك؟ ستوك هما لي كومبوزونت اللي كيكونوا في لونتربريز، واللي كنحتاجوهم ولا كتحتاجهم من لونتربريز باش دير لا برودكسيون ديالها، ليكسبلوطاسيون. حنا دائما حنايا في لا كونطابيليتي غنسميوها اكسبلوطاسيون، ماشي برودكسيون. فوالا. دونك فاش كنقولوا حنايا ستوك، كاينين 3 تيب دونتربريز باش نكونوا فاهمين، باش من هنا نتفاهموا عليهم. كاين لونتربريز كوميرسيال، لونتربريز اللي كتبيع وتعاود تشري. مثلا انا مثلا كنبيع ونشري في لي تليفون، في لي تليفون موبيل، في لي سمارت فون. يعني كنشري من عند الفورنيسور سامسونج، ومن عند الفورنيسور ابل ستور، ومن عند هذا ومن عند هذا ومن عند هذا. كنشري من عند هادو خياتي كاملين، ياك؟ وكذاك لو برودوي كيف ما هو كنعاود نبيعو، داك لو برودوي كيف ما هو كنعاود نبيعو. دونك انا جو بارل دون انتربريز كوميرسيال. علاش كندوي هنايا؟ كندوي على ليليمون دو ستوك اللي كيتسمى مارشانديز. دونك شنو هما لي مارشانديز؟ لي مارشانديز هما لي زيليمون دو ستوك اللي هما واحد لو تيب ديال السلعه اللي كنشري وكنعاود نبيعو. مثلا انا سيدي محل كنبيع ونشري، ياك؟ شنو هو هذا؟ بستان. دونك انايا مثلا عندي حانوته. واش دابا انا اللي كنصاوب هذا؟ لا، ماشي انا. كنشريه بحال ما هكا وكنعاود نبيعو لك بحال ما هكا.
بالنسبه لي انا مول الحانوته كنسمي هذا مارشانديز. هذا مارشانديز. فاهمين هذه القضيه. دونك انا سي اون انتربريز كوميرسيال. دابا غيبقى مسجل. الا ما بقاش مسجل غتلقاي في يوتيوب اختي والله ما عرفت شنو سميت مكافي. دونك غنمشيو دابا لدوزيام تيب دونتربريز اللي هي لونتربريز اندستريال. شنو هي لونتربريز اندستريال؟ هي لونتربريز اللي تدير لا برودكسيون، يعني ضروري خصها تحتاج ماده اوليه اللي كنسميها ماتيير بروميير باش كتدخلها لوزين ولا لاتولي كدير برودكسيون باش كتوصل في الاخر كتصنع ان برودوي فيني. دونك هنا لاحظ بان باغيين كندويو على لي زيليمون توشابل، كنحتاج ماتيير بروميير باش دير لا برودكسيون باش تعطيك ان برودوي فيني. دونك هذا لو دوزيام تيب دونتربريز اللي عنده كاع لي زيليمون دو ستوك اللي بقاو. يعني لونتربريز كوميرسيال اليمون دو ستوك واحد اللي تيكون عندها هي المارشانديز، ولا لونتربريز اندستريال كاع لي زيليمون دو ستوك اللي بقاو راه تيكونوا عند لونتربريز اندستريال. كاين troisième type d'entreprise اللي هو لونتربريز دو سيرفيس، كتسمى لونتربريز دو بريستاسيون دو سيرفيس. هاد لونتربريز هادي مالوغوزمون ما داخلاش في الدرس ديالنا. علاش؟ حيت اصلا لي زيليمون لي لو سيرفيس سي ان بيان نون توشابل ايماتيريال ياك. وحنايا فاش كندويو على الستوك كندويو على شي حاجه كتشد توشابل طونجيبل. فاهمين؟ داكشي علاش حنايا السوجي ديال les entreprises qui vendent des prestations de services ماشي شغلنا فيها. فوالا دونك هنايا منين عرفنا شنو هو لو ستوك ولا لي زيليمون دو ستوك خصنا نفهموا شنو هو الفائده من الدرس ديال لا ريغولاريزاسيون دو ستوك وشنو هي لا ريغولاريزاسيون. دونك لا ريغولاريزاسيون c'est un ensemble de transitions bien d'opérations se fait par l'entreprise pour pour analyser l'état ديالها ديال العام كامل. هذه هي لا ريغولاريزاسيون اللي كتدخل في لي طرافو دو فان ديكزارسيس بيان سور. ياك هاد لي طرافو اللي كنعرفوا بهم العام كامل اشنو طرا فيه في هاد لونتربريز، شنو هما لي زانبوت لي زونطري، شنو هما لي زاوتبوت لي سورتي، شحال دخلنا ديال الفلوس شحال خرجنا. وكاينين دي كومبوزونط وحدين اخرين اللي غندخلوهم في هاد لي طرافو من غير هادشي ديال ستوك اللي هما لامورتيسمون والبروفيزيون. فوالا دونك حنايا خليو هادوك لي زيليمون بقاو في هاد لا ريغولاريزاسيون ديال ستوك. حنا عارفين بان السلعه في لونتربريز خصها تبقى باش تبقى خدامه هاد لونتربريز. داكشي علاش ما يمكنش مثلا تمشي حتى شي نهار لديك لونتربريز وما تلقاش فيها ديك السلعه. دونك ضروري كل نهار خصها تكون السلعه. داكشي علاش كاينين دي زاشا اي دي فونت، كنشري كنعاود نبيع، كنشري كنعاود نبيع، ولا كنشري كندير لا برودكسيون كنبيع، كنشري كندير لا برودكسيون كنبيع، كنشري كندير بحال ماك. دونك كنشري كنعاود نبيع هو سيكل ديكسبلوطاسيون ديال لونتربريز كوميرسيال. كنشري كنصوب عاد كنبيع cycle d'exploitation d'une entreprise industrielle. Voilà. دونك هنايا كيف ما قلنا وغنبقاو ديما نعاودوا في هاد الهضره هادي، لونتربريز خصها تكون عندها ان ستوك باش تخدم. سينو الا مشيتي حتى لديك لونتربريز ما لقيتيش ستوك، اول حاجه غدير غتبدل ديك الشركه. غتمشي هذوك خياتي ما عندهمش ستوك. مثلا انا مشيت للمرجان وما لقيتش فيه لي بيزوان ديالي، ما غنبدل المرجان غنولي نمشي لكارفور. مشيت لكارفور حتى هو ما لقيتش فيه لي بيزوان ديالي غنمشي لاتقدا وغادا بحال ماك. دونك ستوك ضروري بالنسبه للونتربريز باش تخدم باش تعيش باش بزاف ديال الامور. فوالا دونك كيف ما قلنا حنا اللي كيهمنا في الستوك ماشي الستوك اللي كيكون عندنا وسط العام، ولكن جوج ديال لي تيب دو ستوك. كيهمنا ستوك اللي تيكون عندها في البدايه ديال العام، يعني اللي كتبدا به العام واللي كنسميوه ستوك انيسيال اس اي، وكيهمنا ستوك اللي كتسالي به العام اللي في الاخر ديال العام كتسالي هي، واللي كيتسمى ستوك فينال اس اف. دونك هادو هما لي دو ستوك اللي كيهمونا. ولكن حنا بغينا نعرفوا شنو هي لا ميثود ديفالواسيون دي ستوك، كيفاش كيتحسب هاد الستوكات. دونك ستوك كيفاش كيتحسب؟ تو سامبلومون كيتحسب بلانفونتير، واحد لوبيراسيون تسميوها لانفونتير. شنو هي لانفونتير؟ لانفونتير هي واحد لوبيراسيون تدار. كاينين جوج ديال لي تيب دانفونتير. كاين واحد لانفونتير كيدار على طول العام، وكاين واحد لانفونتير اللي هو لو سوجي ديال ليكزامان ديالكم اللي كيدار في الاخر ديال العام، كيتسمى فان ديكزارسيس. هذاك الشيء سميتهم لي طرافو دو فان ديكزارسيس. دونك حنا داك اللي كيدار على طول العام ما كيهمناش، داك الشيء علاش راه عندكم في الكور كيدويو لكم عليه، ولكن ما عندكمش علاقه به في ليكزامان. وحنا هنا كيهمنا الامتحان الوطني، وكيهمني انكم تجيبوا نقطه عاليه في الامتحان الوطني. داك الشيء علاش غنبقى ندوي معكم دائما على القوالب ديال الامتحان الوطني. دونك هما كيعطيوكم لانفونتير ديال الاخر ديال العام اللي شنو كيتسمى. عنده ثلاثه ديال السميات: لانفونتير فيزيك، لانفونتير مانويل، لانفونتير اكسترا كونطابل. ثلاثه ديال السميات عنده.
هاد السميات هادو اش كيعنيو بان في هاد لانفونتير هذا كنديروه في الاخر ديال العام وتنحسبوا مانيويلمون بيدينا داك ستوك اللي عندنا. مزيان. دونك هاد الانفونتير فاش كنديرو في الاخر ديال العام كيحسب لنا بزاف ديال لي زاليمون ماشي غير ستوك، ولكن حنايا اون فا سو فوكاليزي سور لو ستوك، سولمون سور لو ستوك. علاش؟ حيت هذا هو الدرس اللي حنا داويين عليه دابا. دونك كيحسب ليا شحال ديال الستوك عندي باقي ليا في الاخر ديال العام. شنو هو لانفونتير؟ يعني شنو كنديروا لانفونتير؟ كنسدوا لونتربريز، ما كنبقاو نبيعوا ما نشريو، كنجيو كنحلوا ديك السلعه وكنبداو نحسبوا دقه شحال في هذه شحال في هذه شحال في هذه، صافي كنحطوا ستوك شحال باقي عندنا في ستوك فينال في الاخر ديال العام. هذاك ستوك فينال اللي غيبقى عندنا في الاخر ديال العام بطبيعه الحال هو اللي غنبداو به العام الجديد. داكشي علاش شو معايا تبع معايا مزيان. هاد ستوك فينال اللي غنساليو به هاد العام هو نيت اللي غنبداو به العام اللي جاي. يعني ستوك فينال في 31 12 2000 في 31 12 ان هو لو ستوك انيسيال في 1 جونفي ان. يعني مثلا انا شاط لي واحد 200 الف درهم ديال السلعه نهار 31 في شهر 12، راه ديك 200 الف درهم ديال السلعه راه هي اللي غتصبح عندي نهار واحد في شهر واحد 2000 وشي حاجه من ورا داك العام. سي ا او سي ا او سي ا او شنو هي اختي وئام؟ سي ا او سي ا او واش بغيتي تقولي الكاف ولا بغيتي تقولي كونطابيليتي اناليتيك ولا شنو بغيتي تقولي بسي ا او؟ فوالا دونك نكملوا. داكشي علاش حنايا اون فوا كنعرفوا ستوك انيسيال ستوك فينال. ستوك انيسيال دائما تيكون في البدايه ديال العام، ستوك فينال تيكون في الاخر ديال العام. شنو كنديروا حنايا؟ كنجيو كنحسبوا لا فارياسيون دو ستوك اللي كتساوي ستوك فينال موان ستوك انيسيال. دونك هاد لا فارياسيون دو ستوك اللي كنحسبوها حنايا اللي كتساوي ستوك فينال موان ستوك انيسيال عندها اون سينيفيكاسيون. فاش كنقولوا اون سينيفيكاسيون يعني خصك تعطي واحد لا ليكتور. هذيك لا ليكتور الا ما درتيهاش بحال ما كتاخذش النقطه ديالك كامله، سورتو الا كنتي نتايا الا طلبوها لك مثلا قالوا لك سينيف كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. فوالا دونك غنديرها اختي وئام، راه سولوني عليها قبل غنديرها. كيف ما قلت لك لا سينيفيكاسيون خصك ديرها. دونك اكثر لا سينيفيكاسيون اللي كيطلبوا لكم هي يا اما غيخرج ستوكاج الا كان بوزيتيف ديك لا فارياسيون، يا اما كتخرج دي ستوكاج الا كان نيجاتيف تو سامبلومون. يعني ماشي شي حاجه صعيبه. هذه هي لا بروميير كاستيون اللي كتعطاكم في الستوك. يعني دائما تاع فون كوميرسيال اخويا ايمن راه حاط لهم فيديو مجبد زعما انا جو بونس نشرح بالديتاي. دونك حتى غنكمل الشرح ديالي عاد غنرجع ونشوف لي كومونتير ديالكم باش ما نبقاش نوقف بزاف. دونك كيف ما قلت لكم خصنا نحسبوا لا فارياسيون دو ستوك فينال مون ستوك انيسيال. الا خرجت بوزيتيف كنقولوا ستوكاج، خرجت نيجاتيف كنقولوا دي ستوكاج. من وراها خصنا نحسبوا جوج ديال لي فورمول ولا ثلاثه ديال لي فورمول. شنو هما الفورمول الاولى اللي هما لي بوست اللي كيدخلوا في السي بي سي؟ شحال من واحد كيسولني على السي بي سي، كيسولني شنو هما لي زيليمون ديال السي بي سي ديال لي ستوك. دونك شنو هما هاد لي بوست؟ كاين لو بوست 611، كاين لو بوست 612، كاين لو بوست 711 وكاين لو بوست 712. دونك هاد لي بوست اجي ندويو على لي بوست دو شارج اللي هما 611 612. 611 شنو هي اشا كونسومي ولا اشا روفوندو دو مارشانديز. فاش كنقولوا روفوندو دو مارشانديز ليليمون هو مارشانديز، دونك كندويو على اونتربريز كوميرسيال. مزيان. اشا روفوندو دو مارشانديز عندها واحد الفورمول خصك تكون حافظها. شنو كتساوي؟ لي زاشا دو مارشانديز توت او لون دو لاني، يعني دوك لي زاشا كاملين اللي شراتهم هذيك لونتربريز في العام كامل كنقصوهم لي 3 زير اوبتوني سور سي زاشا دو مارشانديز، يعني لي ريدكسيون اللي خداتهم على دوك لي زاشا. بطبيعه الحال انا مثلا مشيت شريت واحد السلعه عطاني عليها الريدكسيون، واش نحسب انا الثمن باش اللي افيشي فيها؟ لا، غنحسب الثمن اللي باش خديت انا. داكشي اش كنقص لي ريدكسيون وعاد كنقصوا لا فارياسيون دو ستوك اللي كتكون حسبتيها واللي كتساوي ستوك فينال موا ستوك انيسيال. مزيان. طب دونك حنا حيدنا لنا البوست الاول اللي هو 611 اشا فوندو دو مارشانديز. واحد لا نوت، واحد الغومارك، اشا نيت دو مارشانديز راه ماشي هي اشا فوندو دو مارشانديز. شحال من واحد تيغلط في هذه القضيه هذه. اشا فوندو شنو كتساوي؟ لي زاشا دو مارشانديز موا لي 3 زير موا لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز. لي زاشا نيت شنو هما لي زاشا دو مارشانديز موا لي 3 زير. لي زاشا دو مارشانديز موا لي 3 زير. هذا مع هاد القضيه تعطوها في الامتحان وبنادم كيتكب وكيبدا كيكتب شي تخربيق اللي ما عنده لاش يكتبو في الاخر كيتصيد. دونك كيف ما قلنا البوست 612 شنو هو البوست 612؟ عنده علاقه مع لي زونتربريز اندستريال. دونك شنو كيساوي لو بوست 612؟ هو لي زاشا كونسومي دو ماتيير فورنيتور اللي كيساوي لي زاشا دو ماتيير فورنيتور موا لا فارياسيون دو ستوك دو ماتيير فورنيتور موا لي 3 زير اوبتوني سور اشا دو ماتيير فورنيتور. يعني غيبان لك تقريبا بحال الفورمول اللي درناها قبل. غير شنو هو الفرق ما بين هاد لي زاشا كونسومي و لي زاشا روفوندو؟ لي زاشا روفوندو فيهم اليمون دو ستوك واحد، لي زاشا كونسومي فيهم ثلاثه ديال لي زيليمون. شنو هما لي زيليمون؟ ماتيير بروميير، ماتيير فورنيتور كونسومابل اي امبالاج.
باش ندويو على ونفرقوا هاد لي زاشا بلاتي نجيب لكم بلون كونطابل باش تفهموها مزيان. دونك هانتوما ها هو لو بلون كونطابل باش تفهموا لي زاشا. دونك فاش كنقولوا لي زاشا كونسومي شحال من واحد ما تعرفش يخرج هاد لي زاشا، زعما كتحقروا هاد الدرس هذا وهاد لي زاشا عندكم في اناليز ديكسبلوطاسيون، يلاه غنحط لكم لي فيديو ديالها. دونك غنمشيو لي زاشا اللي كاينين كاملين في كلاس 6 اشا كونسومي دو ماتيري فورنيتور. شوف معايا ها هما لي زاشا كاملين كاينين هنايا كاينين هنايا. دونك لاشا الاولى ها انت مكتوب هنايا 612 اشا كونسومي دو ماتير اي فورنيتور، ما عرفتش كيبان لكم ولا لا حيت انا achat consommé de matière et fourniture. دونك كاع هاد لي زاشا اللي كاينين هنا كيدخلوا في هاد achat consommé. يعني عندنا achat de matière première، ها انت achat de matière première هي الاولى، achat de matière et fourniture consommable، عندنا لتحت achat d'emballage، كلشي لي زاشا كلهم هادو موان لي فارياسيون ديال هادو ثلاثه matière première matière et fourniture consommable emballage موان لي 3 زير عليهم بثلاثه. طبعا الحال 3 زير تكونوا غير وحدين، علاش؟ حيت لونتربريز اندستريال. فاش كتميتريزي هاد الفورمول الثانيه كتمشيو للفورمول الثالثه اللي هي برودكسيون دو ليكزارسيس. هاد البرودكسيون دو ليكزارسيس شنو كتساوي؟ كتساوي الفون دو بيان سيرفيس برودوي، يعني لونسومبل دو فون دو برودوي بلوس لا فارياسيون، ما كنبقاوش نقصوا لا فارياسيون كنزيدوها بلوس لا فارياسيون بلوس لي immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. Pour elle-même production de l'exercice واللي داخله في تي اف ار في طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا اللي كيف ما قلت لكم حتى هو عاد غنشوفوه غالبا غدا غنبدا لاناليز ديكسبلوطاسيون. غدا كاينين شي وحدين كيطلبوا مني ندير لي زيكزارسيس ديال البروفيزيون، يلاه لقيت واحد لو سيت فيه دي زيكزارسيس زويونين باش نحط لكم لو لين، غنحط لي زيكزارسيس ديال البروفيزيون حتى هما. مي افون خصني نحط لاناليز ديكسبلوطاسيون، خصني نبدا غادي ونكمل البروغرام اون ميم طون غنلوح لي زيكزارسيس ويبقى داكشي مرادف. ما تنساوش بان انا حط الامتحانات لا انا لا استاذ ياسين لا استاذ شاكور ديال المات، الامتحانات غيكونوا بلا كوريكسيون ديالهم بالديتاي، فهمتي؟ انا عارف بان الا دخلتي الو سكول غتلقى الامتحان لا كوريكسيون، مي بارفوا فاش كتدخل كتلقى لا كوريكسيون ما كتفهمش منين جات. انا غنشرحها لك بالديتاي في لي فيديو، غير كون هاني غتمشي ناضي ولا ما جبتيش 20 راه بحال ما قضيتي ليا والو. انا بالنسبه ليا ما درت والو حيت داكشي غتمشي ناضي كناضي. دونك قلنا achat revendu achat consommé وعندنا برودكسيون دو ليكزارسيس. اون فوا كتميتريزي هاد اللعيبات هادو كندخلوا لا كونطابيليزاسيون اللي هو الجورنال. الجورنال فيه دو زيكريتور، انولاسيون ستوك انيسيال، كونستاتاسيون ستوك فينال. طبيعه الحال اللي دخلنا لي بروفيزيون كيوليو 4 دي زيكريتور، انولاسيون ستوك انيسيال، انولاسيون بروفيزيون ستوك انيسيال، كونستاتاسيون ستوك فينال، كونستاتاسيون بروفيزيون ستوك فينال. اوكي هنايا فاش كنقولوا بحال ما هكا 4 لي زيكريتور اجي نخليونا غير في لي زيكريتور ديال الستوك حتى نوصلوا للبروفيزيون ونحاولوا حنايا نديروا الديتاي في هذوك اللي كاينين ديال بروفيزيون دو ستوك. دونك هنايا كيف ما قلنا كاينه انولاسيون ستوك انيسيال، كونستاتاسيون ستوك فينال. شوفوا واحد المعلومه مهمه سطر عليها سني عليها. دابا في ستوك كاينين دو زيكريتور في ستوك، ماشي البروفيزيون دو ستوك، في ستوك وحده فيهم اللي عندك في الامتحان الوطني، وحده اللي كتكون في الامتحان الوطني شنو هي كونستاتاسيون ستوك فينال. طبيعه الحال انت غتقول لي وعلاش هما كيقراونا جوج وفي الاخر غيعطيونا غير وحده؟ حيت الدرس خصك تقرا فيهم بجوج. هات اللي تفرج في لا ريغولاريزاسيون دي شارجي برودوي غيلقاني ولا غيلمحني قلت واحد الجمله. شنو هي؟ فاش كتبغي دير ايكريتور دو ريغولاريزاسيون دي شارجي برودوي شنو اللي نطلب منك انت في الامتحان؟ انك دير ليكريتور ديال 31/12. ولكن قليل فيكم اللي دا على واحد الهضره قلتها بان الغد اللي هو 1 جونفي خصك دير لا كونتر باساسيون ديال ديك ليكريتور، يعني خصك تانوليها. علاش؟ حيت هذيك غير ايكريتور طومبورير كتقاد بها ليكيليبر. دونك علاش هما ما ديك دير ليكريتور ديال 1 جونفي علاش ما كديرهاش؟ يلاه حتى هي سول عليها. دونك بحال ماك حنا في ستوك دائما اون دوا انولي لو ستوك انيسيال في البدايه ديال العام في 1 جونفي، اي اون دوا كونستاتي لو ستوك فينال في الاخر ديال العام. حنا علاش خدامين؟ الا مشينا ليكزامان ناسيونال غتلقاهم دائما لونتربريز لا كيبقى عليك بلا بلا في ليكزارسيس 31/12 كيجيني شي كيقول لك 31/12 مزيان شوف كاتب ليا 31/12. الا كتب لك 31/12 ليكريتور ديال لانولاسيون امتى كدار؟ في لو 1 جونفي. وشنو هي ليكريتور اللي كدار في 31/12؟ لا كونستاتاسيون ديال ستوك فينال. بطبيعه الحال علاش في كاع الامتحانات جي سي جي او سرقلب امتحانات من 2008 حتى 2019 ما عمرك غتلقى انولاسيون ستوك انيسيال، ما عمرك غتلقاها. طيرو تنزل جبد لي امتحان ونتحداك بواحد ما عمرك غتلقى انولاسيون ستوك انيسيال. شنو غتلقى؟ كونستاتاسيون ستوك فينال. بطبيعه الحال لاصقين فيها لي زيكريتور ديال البروفيزيون ديال الستوك هادوك كاينين لا انولاسيون لا كونستاتاسيون. علاش؟ حيت جوجهم كيكونوا في 31/12.
ولكن ديك انولاسيون ما عمرك غتلقاها. نتحداك اسيدي زعما انا معاك في اي حاجه فهمتي، في لي زيكريتور من 2008 حتى 2019 ما عمرك غتلقاها. علاش؟ راه ليكريتور كاينه، راه ماشي ما كايناش، غير هي دارت في بدايه العام. طبعا الحال كاينين شي اساتذه تيقول لك راه لو كونطابل اوبليي دو باسي ليكريتور دانولاسيون، داكشي واش خصك ديرها في الاخر ديال العام. كاينين شي اساتذه قالوا لكم هاد الهضره هادي، انا متفق معاهم في الدرس ديال ستوك دير هاد القضيه هادي، ولكن في الامتحان الوطني تخيل معايا دابا انت كونطابل قداش وغتنسى اكريتور 365 يوم، 365 يوم وانت ناسيها، توصل للاخر ديال العام عاد باش دير لانولاسيون من لو 1 جونفي حتى ل 31 دوز وانت ناسيها. سبحان الله ما عادش عندك نتايا المطارق وما عاد شناهو مسمرينك تنسيتي حتى من لو بروميير. داكشي علاش في الامتحان الوطني، ما الامتحان الوطني كيحطوه ناس كاينين كيقول لك الشريف راه ما يمكنش الكونطابل ينسى خريطو 365 يوم، عرفتش كتجينا الخريه نهار يومين كنمشيو كنحطوها. دونك ها علاش في الامتحان الوطني ما عمرك غتلقى انولاسيون ستوك انيسيال، غتلقى غير كونستاتاسيون ستوك فينال. بطبيعه الحال يكون بري لي زيكريتور دو بروفيسيون. مزيان دابا ملي فهمنا ليكريتور وشنو كنديرو في الامتحان شنو ما كنديروش، كيجيو لي كونط شيماتيك. لي كونط شيماتيك شنو البلان ديالهم؟ عندهم واحد البرانسيب، داك البرانسيب خصك تحفظو. تالينا خصك تحفظو باش تكونوا فاهمين، حيت تبدا تقول لي غادي هذا نفهمو كذا ونفهمو لك انا باللوجيك منين جا، غير هو ما غنضمنش انا بانك انت غتمشي غتراجعو بديك اللوجيك اللي شرحتها لك انا، ما غنضمنهاش انا. داكشي علاش اسمع، فاش كتشوف لي كونط شيماتيك ديال ستوك، لي كونط شيماتيك راه حطيتهم لكم في واحد لا فيديو، ما عرفتش دابا واش نشر، ما عرفتش كيفاش نديرهم لكم، انا نكتبهم شي حاجه. خليكم معايا، فين هي ديك فين هي لاجندا ديالي، فين هي لاجندا؟ خليكم معايا غنوريكم لي كونط شيماتيك كيفاش غنديروا ليهم، نوريكم السحله بندو ديال لي كونط شيماتيك حتى هما هذا كيفاش نديروا لكم. دونك هانت انا غندير معكم ديال ستوك والفارياسيون دو ستوك وديال بروفيزيون نديروه حتى هو، فوالا نديروهم بثلاثه نحيدوهم علينا. دونك ديال ستوك تيكون فيه كلاس 3، ديال لا فارياسيون تيكون فيه كلاس 6 ولا كلاس 7، وديال بروفيزيون دو ستوك تيكون في 39. فوالا دونك شوف شكلشي كيبانوا لي هادو بثلاثه، شكلشي كيبانوا لي. يلا شوف هذا فيه 3 دي بوين، هذا لو كونط، هذا كلاس 3 ياك، يعني فيه لي زيليمون دو ستوك. هذا اللي كتشوف فيه لا فارياسيون دو ستوك كلاس 6 كلاس 7، وهذا اللي كتشوف فيه هنا هو البروفيزيون ديال ستوك، ها هما ثلاثه. دونك شوف هذا البرانسيب اللي غنكتبو لك انا دابا هنا هو اللي كاين في ستوك. يعني شوف بالنسبه لك انت الا فهمتي هذا البرانسيب وليتي كتخدم به، سالاو لي كونط شيماتيك ديال ستوك، سير قلب على لي كونط شيماتيك ديال لامورتيسمون، سير قلب على لي كونط شيماتيك ديال بروفيزيون، وسير قلب على ديال ريغولاريزاسيون دي شارجي دو برودوي. فاهمين؟ دونك هاد وشوف غنبدا ندير معاك هاد القضيه في كل لايف، فاش غنكونوا في لامورتيسمون غندير معاك عاوتاني لي كونط شيماتيك ديال لامورتيسمون، وغتبقى غادي معايا بحال هكا حتى غنساليهم كاملين. طبيعه الحال انا مازال غنحط من فيديو ديال لي كونط شيماتيك كاملين، فيديو سبيسيالمون لي كونط شيماتيك، وفيديو واحده اخرى سبيسيالمون بالونس افون اي ابري انفونتير، ولكن ما عندنا هنا في اللايف نديرو الديتاي كامل. دونك هنايا في ليليمون كيكون ستوك انيسيال ستوك فينال، وكيخرج ليا سول ديبيتور ايكالا ستوك فينال. في الفارياسيون كيكون ستوك انيسيال ستوك فينال، تقدر تخرج لا فارياسيون هنا، تقدر تخرج لا فارياسيون هنا. وفي البروفيزيون العكس ديالو، بروفيزيون ستوك انيسيال بروفيزيون ستوك انيسيال بروفيزيون ستوك فينال، كيخرج سول كريديتور بروفيزيون ستوك فينال. دونك ها نتوما ديروا لي سكرين، ديروا لي سكرين حيت ما عرفتش انا هاد اللايف واش غيتحط نيشان من ورا دابا ولا غنحطو حتى الغد ليه في لاشين يوتيوب. ديروا لي سكرين الله يرضي عليكم، فاهمين؟ شوف مزيان فوالا. دونك هانت اجي نشرحو بشويه في ستوك دائما عندنا لا فالور ديال ستوك انيسيال كتحطها هنا، هذه هي ديال البدايه ديال العام كنجيبوها من لا بالونس افون انفونتير، هذه هي ديال لانولاسيون، هذه الكونستاتاسيون ديال ستوك فينال، وبطبيعه الحال في الاخر ديال العام كيبقى عندي ستوك فينال سول ديبيتور ستوك فينال. هانت انا نبعد شويه اخويا. هنايا هذه الفارياسيون دو ستوك، فارياسيون دو ستوك يكون هنا ستوك انيسيال ستوك فينال في الديبي ياك، حيت تقدر تكون هذه كبر من هذه، الا كانت هذه كبر من هذه الفارياسيون غتخرج هنا، الا كانت هذه اللي كبر من هذه الفارياسيون غتخرج هنا. فوالا ما عرفتش كيبان لكم مقاد ولا مقلوب، والله ما عرفتش واش كيبان لكم مقاد، حيت انا كيبان لي مقلوب، ما عرفتش حيت كنشوف راسي، ولكن واش نتوما واش كيبان لكم مقاد ولا لا الله اعلم. ها انتم
مقلوبه. داكوغ، حيت المهم راكم عارفين، حيت هادشي راه ماشي ميرورليس ولا راه تليفونات. المهم ماشي مشكل، ماشي مشكل. والبروفيزيون، شوف معايا ستوك. كتقلب هاد اللعيبه، كتقلبها غنقلبوها. يعني هادشي اللي هنا نجيبوه هنا وهادشي اللي نجيبوه لهنا غتولي بروفيزيون. شوف راه غنصور عليكم وغنديرها في كونت انستغرام. هاد اللعيبه غنصورها وغنديرها في كونت انستغرام. كون هاني هادشي ناضي كناضي، فهمتي؟ كون هاني مع راسك في هاد القضيه. غنصورها حيت هي مقلوبه، غنصورها وغنخليها لكم في الكونت انستغرام. دونك انت هما لي 3 كونت اللي كاينين في الستوك هما هادو. انا غنصورها وغنخليها في انستغرام كيف ما قلت لكم. صافي اون فوا كنديروا هاد لي كونت شوماتيك كيقول لك دير لي لا بالونس ابخي انفونتير. وعباد الله والشريف وبوقال، راه الا درتي لي كونت شوماتيك راه هذوك لي سولد اللي كيخرجوا في لي كونت شوماتيك راه هما لا بالونس، راه هما لا بالونس. فاهمين؟ ناضي كناضي. انت في لا كونطابيليتي فاش كنبداو من لا بالونس افون انفونتير. دوك لي فالور كنحطهم في هاد الكونت، كنمشيو كنديروا لي موفمون. شنو هما لي موفمون؟ مو الجورنال كنلقاو سولد، هذاك السولد يكون كريديتور ولا ديبيتور. كتمشي كدير بالونس ابخي انفونتير داير لو كونت كتهزو. كتمشي مثلا لقيتي خارج لك 200,000 سولد ديبيتور، كتهز ديك 200,000 كتحطها في السولد ديبيتور داك الكونت. لقيتي خارج لك 500,000 سولد كريديتور، كتهز ديك 500,000 كتحطها في السولد كريديتور ديال داك الكونت. وسالينا يعني بالونس ابخي انفونتير وسهل. زعما ما عرفتش علاش بنادم كيتخلع منه، ما عرفتش انا. زعما كتجيك كتشوف بالونس ابخي انفونتير، زعما فهمتي؟ كتشوفو ناري. نعطيكم واحد القصه طرات هذه في امتى طرات العام اللي قبل. العام اللي فات سمع في الامتحان الوطني. مع الدخله كونطابيليتي كلشي في راسو هنايا. بعدا من لا كونطابيليتي راه هي اللي كتكون في النهار الاول. يعني لا كونطابيليتي وجد راسك النهار الاول مع 8 الصباح غتحط لك ورقه فيها لا كونطابيليتي. دونك النهار الاول شنو طرا؟ تحطات لهم واحد الورقه شنو فيها مع الدخله شنو غيلقى. انا غنقول لكم شنو غيلقى على الدخله. لونتربريز صافي داروا لهم اللعيبه طرافو دو فان ديكزارسيس. على الدخله غيلقاو هاد اللعيبه بحال ما كمجبده. هاي على الدخله. واش ليكزامان ديال العام اللي قبل واش ليكزامان ديال العام اللي قبل ما عرفت. المهم على الدخله شنو لقاو كونت شيماتيك. مع لقاو كونت شيماتيك ها اللي مات. كل واحد شنو طرا عليه مالهم ما عمرهم شافوا كونت شيماتيك صراحه. على اكسبسيون د واحد التلميذات كنت خدام معاهم انايا اللي ما تسوقوش داكشي. ولكن اكثريه مشيت للليسي، ديك الليسي اللي كنت ما حضرت فيها زعما لهاد الفاجعه. لقيت بنادم سخفان وخارج كيبكي وما عرفت شنو طاري. الوغ كل كونت شيماتيك زعما هذاك الشيء اللي حطوا ليه باسل. قلت لهم انا نشوف هذا الامتحان هذا شنو فيه. راه شوف شديت الامتحان عرفتي وانا نبدا نضحك. قلت لهم مالك؟ وقال لي راه حطوا لنا كونت شيماتيك وناري وهذا الشيء وقلبوا لينا وداروا لينا. شريف الله يرضي عليك ساهل داكشي. فهمتي؟ قرا على راسك واحد شويه وتبع واللعيبات وهذا وصافي وغتجيب. يعني الله يرضي عليكم زعما قوي البات وماشي قوي البات ديال قوي البات القوال فوالا. دونك اش كنديروا الكونت شيماتيك لي كونت شيماتيك يجي لا بالونس ابخي انفونتير. اون فوا كنديروا لا بالونس ابخي انفونتير كيقول لك عطيني السي بي سي وعطيني البيلون. عطيني السي بي سي. البيلون فيه جوج ديال لي بيلون. كاين بيلون دوفيرتور بيلون دو كلوتور. بيلون دوفيرتور كيكون فيه البروت والبروفيزيون والنيت. البيلون دو كلوتور هو تكون فيه البروت والبروفيزيون والنيت. يلا نبداو بالبيلون دوفيرتور. البيلون دوفيرتور كيكون فيه في البروت ستوك انيسيال والبروفيزيون ستوك انيسيال والنيت هي البروت موا البروفيزيون. فاهمين؟ اجي نهبطوا البيلون فان ديكزارسيس. البيلون فان ديكزارسيس كيكون فيه البروت هو ستوك فينال والبروفيزيون هي البروفيزيون ستوك فينال والبروت يعني ستوك فينال مع البروفيزيون ستوك فينال كيخرج ليا النيت بحال ما. يعني انت نسى هاد القضيه اللي تلف لك دائما. الا عطاك بيلون دوفيرتور كتلقى فيه ستوك انيسيال والبروفيزيون ستوك انيسيال. الا عطاك بيلون دو كلوتور كتلقى فيه ستوك فينال والبروفيزيون ستوك فينال. الا عطاك بالونس افون انفونتير كتلقى فيه ستوك انيسيال. الا عطاك بالونس ابخي انفونتير كتلقى فيه ستوك فينال والفارياسيون دو ستوك. الا عطاك بالونس افون انفونتير كتلقى فيه ستوك انيسيال والبروفيزيون ستوك انيسيال. الا عطاك بالونس ابخي انفونتير كتلقى فيه ستوك فينال والبروفيزيون ستوك فينال ولا فارياسيون دو ستوك. ستينا شوف كيبقى لنا السي بي سي. السي بي سي فيه 4 ديال لي بوست مهمين. شنو هو البوست الاول 611 اللي دوينا عليه قبيله اشور فوني دو مارشانديز تحسبوا تحطوا. بوست ثاني 612 اشا كونسومي دو ماتيري فونيتور تحسبوا تحطوا.
Le poste tel qui trouve les produits de les des charges d'exploitation. D'abord, les produits d'exploitation. 711. Je n'ai 711 ou vente de marchandises en l'état. Je vais vente de marchandises en l'état. Il y a les ventes de marchandises, moi les 3 heures accordées sur ces ventes. هذا ما عاد اللعيبه ما كنقولوهاش لكم في الدرس. كيجي le poste 712 شنو هو vente de produits de biens et services produits. هو المجموع ديال les ventes ديال les produits, moi les 3 heures accordées sur ces ventes. Voilà, هادشي اللي كاين في الستوك de A à Z. عرفتي من البدايه حتى الاخر بالديتاي ديالها. On passe à vos questions. Si vous avez des questions au niveau de ce cours. يلا عطونا les questions ديالكم. Vos questions, j'attends toujours vos questions. نطلعوا ما الفوق نشوفوا السحر شنو كان مكتوب فيه. سعد الحق تبارك الله عليك. اللهم امين خويا عماريو. Le CPC. Pouvez-vous répéter le CPC? ايه CPC. CPC كيف ما قلت لكم 4 ديال لي بوست مهمين فيه. 611 achat ou vente de marchandises, 612 achat consommé de matières et fournitures, 711 vente de marchandises en l'état, 712 vente de biens et services produits. وكل وحده في هادو كتحسب كل وحده في هادو راه فورمول. Donc, achat revendu et achat de marchandises, moi les 3 heures obtenues sur achat de marchandises, moi la variation de stock de marchandises. Achat consommé de matières et fournitures, faire céder les achats, et là que je vais les plan comptable, moins les 3 heures obtenues sur achat de matières et fournitures, qui est une wahda, que tu connais compte واحد, moins les variations de stock des 3 comptes, je mets 3 comptes, dans matière première, matière et fournitures consommables, emballage. Vente de marchandises en l'état, je te dis les ventes de marchandises, moi les 3 heures accordées sur vente de marchandises, vente de biens et services produits, il y a le مجموع ديال كاع les ventes من غير vente de marchandises, moi les 3 heures اللي تاكورداو على هاد les ventes كما قلت لكم من غير les ventes de marchandises. Monsieur ديك ديال compte schématique provision تقدر تشرحهم اكثر. لي بروفيزيون ديال لي ستوك في كونت شيماتيك هانت الا قدرتي تاخدي ورقه وتتبعي معايا والستيلو تكون من الاحسن باش تعرفيني شنو كنقول دابا. دونك غترسمي كونطونطي ياك البروفيزيون بحال لامورتيسمون تيكونوا ديما في الكريدي ماشي بحال لي زالمون اللي تيكونوا في الديبي حيت ستوك درناه في الديبي دونك البروفيزيون ديالو خصها تكون في الكريدي حيت البروفيزيون كتكون في الكريدي بروفيزيون ستوك انيسيال كنبداو في السولد كريديتور كنحطوا لا فالور ديالها في السولد كريديتور وديك البروفيزيون اون دوا لانولي فاش كنبغيو نانوليو شي حاجه خصنا نحطوها مقابله معاها في نفس السطر حيت واش كتقابل معاك كتولي بلس 1 موان 1 يعني كتحيد كامله كتولي زيرو. دونك في الكونت شيماتيك غنرسمو كونت شيماتيك غنديرو ديبي كريدي وغنكتبو بروفيزيون شي حاجه ديال مارشانديز مثلا غنمشيو للكريدي غنكتبو بروفيزيون ستوك انيسيال غنرجعو للديبي غنكتبو بروفيزيون ستوك انيسيال غنهبطو للكريدي غنكتبو بروفيزيون ستوك فينال واش غيولي عندي دابا غتولي عندي في كريدي بروفيزيون ستوك فينال وبروفيزيون ستوك انيسيال وفي الديبي عندي غير بروفيزيون ستوك انيسيال. فين هو اللي غالب فادو فين هو اللي كبير غالبا اللي كبير هو الكريدي الكبير كياخد سميه السولد دونك سي ان سولد كريديتور والسولد فين كيدار في العكس ديال بلاصتو يعني الا كان سولد كريديتور غنديروه في الديبي دونك سي ان سولد كريديتور غيدار في الديبي مزيان دونك سولد كريديتور ايكالا بروفيزيون ستوك فينال حتى هي اللي بقات هنايا دونك هذا هو الستوك اللي قلنا حنايا. On passe à la question de monsieur Khalid Oussad واش provision et la quinte variation de stock في la balance سيكون عندنا 3 écritures annulation de provision stock initial et constatation de stock final شوف il a quinte la variation
اصلا لا فارياسيون الا كانت سينيفي كو لانولاسيون اي ديجا فيت. حنا يلاه كنا داويين دابا قلت لك ديك انولاسيون ستوك انيسيال ما عمرك تلقاها في الامتحان وما عمرك تحملها، ما كايناش لي تخوا زيكريتور اللي تيكونوا. Répétez l'explication du bilan. Le bilan fait deux bilans, bilan d'ouverture, bilan de clôture. Bilan d'ouverture qui confie stock initial, provision stock initial. Bilan de clôture qui confie stock final, provision stock final. بروف دير معنا التصحيح ديال لي زيكزامان ناسيونال غنديرهم انت اصبروا عليا شويه الوقت. عرفتي زعما عرفتي شحال ديال لا بريسيون زعما، وكل نهار كنحاول نلوح لكم جوج فيديوهات فهمتي، غير كون يعني غندير غنبدا معكم امتحانات وغتمشي ناضي كناضي حتى هنا. بروف دير معنا التصحيح. مسيو عندي مشكل في ستوك بروفيزيون. عاودي تفرجي في هذا اللايف ما يبقاش عندك مشكل. عندي مشكل بروفيزيون ريسك شارج، هادو غنشرحهم لكم في اللايف ديال بروفيزيون. مسيو كتكون ديفيرونس في لي زيكريشن ديال اس اي اس اف على حساب واش بالونس افون ابري انفونتير. بيان سور هاد سور كتكون لا ديفيرونس. اصلا لا بالونس افون انفونتير تكون فيها ستوك انيسيال، بالونس ابري انفونتير تكون فيه ستوك فيها، كتكون فيه حتى لا فارياسيون. كيف ما قلنا ديك ستوك انيسيال لا رينولاسيون ديالها ما كتكونش في ليكزامان ناسيونال، بويسكو نتوما راكم انتريسي بالامتحان الوطني ماشي بالكونترول ولا بالديفوار ولا هذا فهمتي. دونك ديما انت قلب على ستوك فينال فين كاين، ماشي ديما في لا بالونس راه بزاف ديال البلايص يكون فيها، ودير لا كونستاتاسيون ديالو. مسيو لي زاشا كنديروا لي زاشا موان 3 heures موان فارياسيون مكاينينش لي فونت اخويا، مكاينينش ايه واختي ايه مكاينينش لي فونت. واش دابا لي زاشا كيساويو لي فونت؟ ما فهمتش انا هاد اللعيبه. لي زاشا كنديروا لي زاشا موان 3 heures موان لا فارياسيون دو ستوك. Les achats moins les 3 heures moins la variation de stock. Les achats moins les 3 heures moins la variation de stock. كيفاش نفرقوا بين برودوي فاريابل وشارج فاريابل في التي او دي؟ هما تيقولوها لك، واخا هذا راه ماشي لو سوجي ديال الدرس ديالنا اليوم، ولكن هما تيقولوها لك. سي بون مرحبا. فوالا هادشي اللي كاين. شوفوا الله يرضي عليكم غيبدا اللايف ديال الاستاذ ديال الايكونومي دابا. بغيت كلشي تحول اللايف ديال الاستاذ ديال الايكونومي الله يرضي عليكم. قبل ما كلشي يمشي الله يرضي عليكم نقدر نطلب منكم واحد الطلب. ادخلوا لاشين يوتيوب، ادخلوا لاشين يوتيوب ديالي، وبغيتكم ديروا دي جيم في لي فيديو، دي جيم وتخليو لي دي كومونتير، دي جيم اي دي كومونتير الله يرضي عليكم. شحال نتوما دابا فهاد اللايف هذا كاينين شي اون سيغتان فانتين. هاد اللايف راه غنخليه انا ومازال غيشوفوا 200 و 300. بغيتكم الله يرضي عليكم تخليو لي دي جيم وتخليو لي دي كومونتير سميتو في لاشين يوتيوب، باسكو سا انكوراج لا شين ا دوني بلوس وبزاف ديال الامور، وحتى الناس ديال اليوتيوب كيشوفوا بان داك لا شين غادا مزيان وهذا باش ما كيليميتيوهاش الناس باش كتشاف اكثر. دونك الله يرضي عليكم الله يرحم الوالدين دخلوا لا شين يوتيوب سميتها احمد النوري، تابوناو لك نتوما مازال ما تابونيتوش وفعلوا الجرس، وبغيتكم لي فيديو تفرجوا فيهم وديروا جيم وكتبوا خليو لي كومونتير جيم خليو لي كومونتير الله يرضي عليكم تبارك الله عليكم. بغيت كلشي كيف ما قلت لكم يتحول لاشين وبيان انستغرام لو كونت انستغرام ديال الاستاذ ياسير راه غيدير دابا لايف مع 10 غيبدا ما عرفتش شنو غيخدم معكم صراحه في ليكونومي جينيرال. الله يعاونكم تبارك الله عليكم.